واحد 50% ولا 30% اللي تيقولوا عاش الملك عاش الملك، واحد 70% اللي باغيين يعيشوا بالحرية ديالهم وكيطالبوا المطالب ديالهم وما كاينش اللي يديها فيهم وما كاينش اللي يطلعوهم. لان واحد الفقير ما تيبغيش واحد الفقير، واحد الغني ما تيبغيش واحد الفقير، وما بيناتهم لاعبين اللعب ديالهم وانتم لاعبين عليكم اللعب ديالهم، وما عمركم تلعبوا ديالكم الفقراء اللعب ديالكم انتم. بحدكم كتقولوا عاش الملك وكتبعوا الاتباع ديال ولاد الكلاب اللي عايشين في المغرب وعايشين في الملك، نتوما تابعينهم، نتوما كتلحسوا لهم الصباط ديالهم، نتوما كتشكموا بالرجال، نتوما هما اذل البشر، نتوما هما المخلوقات المذلوله، حيت ما بغيتوش تعيشوا بالفكر ديالكم، مازالين عايشين بالافكار هادوك اللي عايشين فيكم. وال message اللي كان واصل راه واصل، ولا ما واصلش سير قرا واحد 20 عام سنوات ضوئية وعاد رجع تفرج فيا. تحياتي للرجال.